يا جدي حرام الضرب ده كتير والله، الضرب ده سبب اسري. هتنقطني معلش. ازيك؟ كويس. انت في حاجه مضايقاك؟ كينيا بقى، انت فاهم. لا معقوله انت لسه صغير يعني، معقوله حاجه تضايقك كده؟ فكك كده ولا لا بص ما تعيطش، مش عايزك كده. ها اجمد. وابا الله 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 يا بلاد الله الله يا بلاد.